احنا ربناها خشان واسرائيل واحنا معشي والمر تزب انت المروك، تو المروك جارتك يا ربك. من طريقة تاع الخرية تخراو كيف كيف. عندكم مازال عندكم طوالات هذاك اللي تقعد مزيان وتحل قاعك مزيان، مازال عندكم تاع عندكم طوالات تاع تركيا تاع بكري تاع العثمانيين يا زبي. نتوما كي المراركة والجزائريين. في الحدود يا ربك يتلاقاو من بعيد. الميمة والله عندي بزاف ما شفتكش. يا ربك مغربي باش يروح يشوف اختو في الجزائر، يهز طيارة من وجده يطلع للرباط، ومن الرباط يحكم طيارة واحدة اخرى يروح لتونس العاصمة، ومن تونس العاصمة يزيد يحكم طيارة يهبط الجزائر العاصمة، ومن الجزائر العاصمة يزيد يحكم طاكسي باش يروح المغنية باش يلقى اختو باش يقولها دينا.